لو سمحت، لو سمحت، خلي عينك هنا مش تحت. اسمع كده، عارف ان سبحة جدك ده كنز كبير؟ ايوه، وممكن تباعها بفلوس كتير. اهم شيء تكون كهرمان او فطران او مستكة. الحاج مصطفى قمر صاحب القصر الملكي بيشتريها منك بأعلى سعر، من 1000 جنيه لغاية 30,000 جنيه. دي حقيقة ومش إفيه. يلا فتش عن سبحة جدك القديمة او سبحة ستك الجميلة. كل اللي عليك تصور وتبعت لنا، مندوب القصر هيجيلك ويقول لنا. عندنا مناديب في جميع أنحاء الجمهورية. عنواننا شارع عثمان بن عفان، ميدان صلاح الدين، مصر الجديدة. القصر الملكي بيقدر كل غالي وجذاب.